نوبه شايب شافني مكسور الجناح وقال لي لا تحزن، اشوفك قوي. ورجع قال لي لا تباوع على نجمه بالسماء، لان راح يجي يوم يكون نصيبك القمر. فانت القمر بالنسبة لي وما تهمني النجوم. يا احلى قمر، يا وجه القمر، يا الوجه. لهنا. آه. اسكت، ها هي، لا تكمل، لا تكمل، لهنا كافي. لا لا، كافي، انا اكتفيت، انا اكتفيت. هذا اتصرف، قسم لا اضربك block اذا كملت. لهنا كافي، اني لهنا خلاص، ها هي. خل اكمل لك، مو سوالف حلوه، سوالف حلوه. اكتفيت يا اخي، انا اكتفيت. بس خل اكمل. كمل. يا الوجهك مثل القمر، وانت بالنسبة لي يا قمر، وهذا واقع مو خيال. فاسمحي لي، اسمحي لي ادوس عليك على مود يقولون اول حبيبي دوس على القمر. حتى يقولون اول عراقي يدوس على القمر. بدون قلبك يا ولد، حقق حلمي. يا ربي، ليش هيك؟ والله أنا ما ايش بيك؟ مددي مددي وخل ادوس عليك، يقولون اول عراقي صعد على القمر. ليش الله بلاني بواحد مثلك؟ بس سؤال، ليش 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 يعني؟ بس سؤال، ليش؟ والله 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 تحطمت نفسيا. يعني ماكو هيك انسان مشاعره متطشرة فد مرة، يعني ماكو ماكو، اقسم بالله ماكو. شو اسوي لك؟ هو هذا اللي الله مكننا عليه، ما اقدر اكذب اكثر من هيك. فوقاها.